واش غتمشي تلبس بيجامتك وتمشي تنعس ولا لا؟ 10 الليل هادي، واش اللي نقولوا كل نهار نعاودوه؟ ولا اني مصيبة هادي. غتمشي دابا ولا لا؟ لا. زعما هذه هي الطريقة اللي غادي تخليه يتصنت لك وما يبقاش يعاند فيك. طفلك الا كان عنادي ومعصبك ومقلقك وتشهيتي شي نهار يتحول الى طفل هادي وكيسمع الهضره، خاصك اولا تمكني من الاسباب ومن الحلول. الا عجبك الفيديو خلي لي واحد شكرا صغيرة في التعليق و partagez surtout مع كاع اللي محتاج ليه. اول سبب اللي كيخلي الطفل ديالكم عنادي، كتكثر عليه. هي هذيك، انت اب ولا ام مثاليين كتبغيو كلشي يكون مصايب، وهذا الشيء كيحملو فوق من الطاقة ديالو، ما كيتناسبش مع العمر ديالو. هو عنده 4 ولا 5 سنين وكطالبوه انه يكون عنده 8 ولا 9 وهكذا قس. اذا نقص شوية سقف التوقعات ديالك تجاه ولدك. السبب الثاني، انت وولدك ولا بنتك ما مكونيكتينش. الا عيطتي لشي واحد وما كانش مكونيكتي في واتساب غادي يجاوبك؟ لا تماما. الا كنتي ما مكونيكتيش، يعني العاطفة بيناتكم ماشي قوية، ما كتبارطاجي معاه حتى شي حاجة من غير دير وما ديرش، اكيد ما غاديش يتصنت لك. والسبب الثالث وهو ان الطفل يكون كيحس بشي غيره تجاه خوته، او لا كيحس بواحد المقارنة او لا بالميز ضده داخل الاسرة او لا خارجها. هذا العناد كيكون كطريقه باش يعبر على الاشياء اللي ما عجبهاش. دابا اشنا هي الحلول؟